كل عام وانتم بألف خير وصحة وسلامة. طبعا هاي عاداتنا السنوية، عادة ما أول يوم رمضان نفطر بالسياح العراقي والبيض. هاي السياح ننصور بيض. هذا السياح كمان. هذا ريوق أول يوم عيد رمضان، إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والعافية، والله يتقبل الصيام والقيام من الجميع يا رب العالمين، والله يبعد الأذى والحروب والجوع والموت عن أهل غزة وأطفال غزة بجاه هذا شهر رمضان اللي ختمناه، والله إن شاء الله يستجيب الدعاء للجميع يا رب العالمين.